في الدموع لا تنفع يا خولة. شنو هذا يا عشيتو؟ الحوار رفعت بقضية أخرى. أي قضية أخرى مدنية مرة هذه. مادام الدنيا مسيبة هكا وحتى لا رقيب لا حسيب، اعملوا اللي يظهركم. كان انا نعمل مسلسل ماهوش باش يكون المخرج بسام حمراوي، لا مسلسل اخر لا فيلم اخر. انا عندي liste نتاع اغاني ما تعاودتش، تنطلعها وخذوا منها، ما فماش علاش تعاود حاجة تعامل. وما اشتقنا لعيونك. خديت في مصر جايزة وما طلعتش انا خديت. علاش ما تستدعاوش الفنان هكا؟ معناتها حبيت نحسها نعيش ال moment، كلمونا كان les radios. قالك انك خديت جايزة حكاية ما تهم حد، اما كان تعاركت معلش تحكيم ولا قلبوك في فلوسك اجا تعدى في كل وقت. وليت نبكي tellement غضتني. سامي الفاري يقف معك ضد الحوار. متاكدة اللي هو كان باش يجاوبني يقول لي الحقيقة كان جيت في بلاصتك راني عملت هكا. 20 سنة وانا معروفة، donc قال لي باش نعمل لك documentaire، حاجة توثق الاعمال الكل نتاع 20 سنة. جيت تشوف ما نلقى شيء. تبارك الله عليه عنده باع وذراع في الثقافة وكل، donc كان ينجم يواجه بطريقة اخرى فيها اكثر recherche. وحش صراع وبروده. صيف معنا مع نوفل الورتاني كل نهار جمعة وسبت وحد 8:45 متاع الليل على قناة التاسعة.